الو. الو. ايه يا حبيبتي عامله ايه؟ ايه يا حبيبي، انت فين؟ انا في البيت اهو، يعني بحاول انزل كده بس مش عارف اخلع. هي البومه دي لسه مقعدك؟ اه لسه قاعده، مش عارف اعمل لها ايه. طب انجز عشان انت وحشتني اوي، عايزه اشوفك. وانتوا حشيني والله، بس انت عارفه المشكله بقى انها واقفه فوق راسي في كل حته بروحها، ده انا ما صدقت اتصرف ان انا يا قاعد بكلمك. اتصرف يا احمد، يلا وعايزه اشوفك. طيب ماشي، استنيني 5 دقايق بس. ماشي يلا طب انت لابسه بسرعه. ايه النهارده وانت نازله؟ لابسه تايجر في اسود. تايجر في اسود. امم. طب انا عايزه ماتشنج معاك، البس لك ايه كده؟ البس اسود بقى. البس اسود. ايوه. خلاص ماشي اتفقنا. اوكي يلا. متأخرش بقى بسرعه. حاضر ماشي، يلا توحشيني. وانت يلا. كمان باي. باي. ايه ده؟ السماعه التانية راحت فين؟ سبتها هنا. سلم على الشهداء اللي معاك. عامله ايه؟ ازيك؟ عملت لنا اكل إيه النهارده؟